السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الحلقة التانية من برنامج احنا معاكم المغتربين. حلقتنا النهاردة ان شاء الله بتتكلم عن أثر الغربة على الزوج. خدنا المرة اللي فاتت أثر الغربة على الزوجة، هنكمل أثر الغربة على الزوج. خليكم معايا. معاكم أنا هشام، مدربة تنمية بشرية واستشارية علاقات أسرية. أول حاجة، أثر الغربة على الزوج. بيعاني الزوج، بيبقى عايش طبعا مع نفسه، الا اذا كان طبعا اللي هو عايش مع احد، زي اللي هم في مسكن مثلا، هم كله شباب، وطبعا ده ما بيحصلش الا نادرا. فالاغلب بيبقى عايش لوحده، بلد غريبة، غرفة او شقة، بيقضي ساعات طويلة جدا لوحده، مش بيكلم حد او حد بيكلمه، علاقاته محدودة جدا على قد الشغل. يبقى العزلة، هو عايش ان هو لوحده، حاسس ان هو لوحده. دي يكفي قوي. اثر العزلة والوحدة دي بتبقى صعبة جدا، وخاصة على الراجل. اتنين، افتقار الجو الاسري. تخيل بقى، هو المفروض ان هو الواحد بيتجوز علشان لما يروح يلاقي زوجة مستنياه تعدله الأكل، مش عارفة تهتم باحتياجاته، بتهتم براحته، تهتم بكل حاجة فيه. تخيل بقى ان هو بيروح ما بيلاقيش أي حد مستنيه حتى أصلا. ما فيش حد مثلا يحضر له أكل أو كده. ما فيش أبناء مثلا بيعملوا جو في البيت أو كده، فهو بيبقى لوحده. افتقار الجو الأسري أساسا ده كله بيأثر برضو على نفسيته. تلاتة، الحرمان العاطفي والجنسي والاجتماعي. طبعا الزوج اساسا بيبقى عبارة عن جسد بيتحرك بس في الغربة، وقلب معه مراته وعياله اللي في البلد الاصلية بتاعته. طبعا حكاية ان الزواج اساسا، قلنا قبل كده ان الزواج بيعف في المرأة والرجل في العلاقة، فبالتالي اساسا الفطرة اللي في الراجل اعلى من المرأة في موضوع العلاقة. فبالتالي هو لما بيفضل مسافة طويلة جدا او فترة طويلة بعيد عن مراته، فبتأثر عليه برضو جنسيا ونفسيا واجتماعيا. الموضوع طبعا أصعب من المرأة. أربعة، الراجل عنده حاجة معينة مش عند الست. الراجل بيحصل فيه كبت مشاعر. يعني ايه؟ بيبقى دايما حتى لو عنده ضغوطات في الشغل، مشاكل نفسية، مشاكل اجتماعية، مشاكل اي كان في الشغل، مديره مثلا خانق عليه او كده، فبالتالي مش بيرضى يقول لمراته على حاجة زي كده، فبيفضل في عملية كبت للمشاعر. بيواجه الحياة الجديدة بنوع من ايه، يلا بقى هي ماشية وماشية ومش مش مشكلة، واستحمل، ويفضل يكبت مع نفسه لغاية لما يحصل فيه تطورات، ويحصل ان هو متضايق، يتكلم مع مراته وهو متضايق، يتكلم مع اي حد وهو متضايق، فهتلاقي مراته، ده جوزي اتغير، ده جوزي مش كان بيتكلم معايا كده. ما هو انت ما تعرفيش اللي موجود او اللي هو بيحصل اصلا ايه في الغربة عنده، ولا ايه المشاكل اللي بيواجهها، فهو التغيير ده ناتج عن كده. خمسة، بيتقلص الاهتمام بالأسرة في حدود الاحتياجات المادية. يعني الزوج بيبقى يعتبر هو الممول فقط، أغلب الأدوار بتاعته بتنتهي، دور المرشد والمربي والموجه لأولاده تكاد تكون معدومة في الناس اللي في الغربة. يعني الست هي اللي شايله المسؤولية كلها في الموضوع ده، فهو اللي عاوزين نقول مثلا ان هو الممول الرئيسي للأسرة فقط كمان. وطبعا ده يعني أنا مش عايزة أقول إن دي كارثة من الكوارث، إن الأب يبقى دوره بس هو البنك، فدي كارثة. ستة، فقد العلاقة الحقيقية بينه وبين الأولاد والزوجة. يعني الدور الأبوي بتاعه، اللي هو الدور الأب، اللي هو بيقف جنب عياله معاهم في كل حاجة، بيشوف عياله هما بيكبروا قدام عينيه، ده كله بيفقد الحاجات دي يا جماعة. يعني الناس كلها بتحسد اللي في الغربة، وهم مش عارفين المعاناة اللي بيعانوا، المعاناة اللي هو بيعيشوها أساسا، والحاجات دي عيالهم بيكبروا وهم مش معاهم، فدي كارثة لوحدها. سبعة، بيحصل فيه حدوث اختلاف مفاهيم. هو متربي بقاله 10 سنين في الغربة على حاجة معينة، وعياله ومراته بتربيهم على حاجة معينة، لما بينزل بيحصل فيه اختلاف مفاهيم، اختلاف في البيئة اللي كل واحد عاش فيها. البيت متعود مثلا على نظام معين، مراته معودة عياله على نظام معين مثلا في حاجة، فالأول لما بيجي هو مش عاجبه النظام، عاوز يغيره، فبيحصل فيه تطورات في البيت، بيحصل فيه مشاكل وإيه وجذب وهكذا. تمانية، احتمالات الاحتمالات، يعني في احتمالات طبعا ان الزوج مشاعره بتقل ناحية زوجته، لو هي مش مهتمة بنفسها، لو هي مش قدرت توفر له الجو اللي هو المناسب للحالة اللي هو عايش فيها دي، فبيلتفت لناس تانية، او ممكن زي ما بنقولها بالعامية ان في ناس بتلف عليه، او مثلا نساء بتلف عليه هناك في الغربة. طبعا لازم الزوج اساسا يبقى عنده وعي ديني كافي، ان هو اصلا رايح مسافر عشان عياله ومراته، مش رايح عشان نزواته. فاحتمال ان لو مراته مش خدت باله منه، وهو مش عنده واعي ديني، يعني وازع ديني اصلا جواه، ان هو ايه يمشي في السكك الغلط. تسعة، لو الزوج
شعر بغربة شديدة جدا. حكاية ان هو بيرتب اولوياته اساسا، ان هو بيروح الشغل وبيرجع من الشغل بينام او ممكن يكلم مراته. ترتيب اولويات النوم بتاعته او ترتيب اولويات اليوم بتاعته اساسا مختلفة تماما عن ترتيب اولويات اليوم بتاعت مراته وعياله، فهتلاقي فيه اختلاف وهتلاقي فيه اصلا شد ونتر كتير. لما بينزل بقى 10، لما بينزل بقى من الغربة بعد ما قضى سنين طويلة، بينزل بقى على بيته، بحس ان هو غريب بوسط عياله ومراته. ودي مشكلة جدا للناس اللي بتقعد فترة طويلة مش بتنزل على طول. يعني انا دايما بقول يا جماعة حاولوا على قدر الامكان الناس اللي في الغربة تنزل لولادها، تنزل لعيالها، مش يقعدوا مثلا اقل يعني كل سنة ولا سنة ونص ينزلوا. ده المهلة الايه العالي قوي، ما ينفعش يبقى اكتر من كده. ما ينفعش انا يبقى كلامي مع عيالي ومراتي كلام بس، ما ينفعش يا جماعة. يعني الناس دي لما بتنزل بعد فترة طويلة بيحس ان هو غريب في بيته. ده احساس ناس كتير جدا قالوا لي عليه. 11 بيبقى طبعا مش عايزه اقول ان الغربه بيحصل فيها كوارث، وطبعا اصحاب النفوس الضعيفه بيقعوا واصحاب الشهوات بيقعوا، ومش عايزه اكتر في الموضوع ده، بس زي ما قلنا اللي عنده وعي ديني هو اللي بيثبت. 12 بعد بقى كل سنه متطلبات الاولاد بتزيد، وكل سنة هو اتعود على الدخل معين بيدخله، كل سنة بيبعت لمراته دخل، وكل سنة الأولاد عاوزين يا بابا وعاوزين يا بابا. فكل ما عايز ينزل ويسيب الغربة ويكون معنى صح ويخلص علشان ينزل مع أولاده، كل ما أولاده محتاجين طلبات أكتر، محتاجين عاوزين كذا، فهو مش عارف يعمل إيه. مش هل هو مثلا ينزل ومش يقضي احتياجات ولاده، ولا يفضل في الغربة بعيد عن ولاده وأهله ويقضي احتياجاتهم. فالموضوع إن الأب مش بيحب يكسر قلب عياله من ناحية طلباتهم واحتياجاتهم. وفي نفس الوقت يا جماعة نصيحة مني ليكم، انت لازم تعود عيالك على الحاجة المادية اللي انت عاوزها. يعني ما ينفعش انا ابني احلام كبيرة وانا حدود المادية ضيقة، وفي نفس الوقت لازم اكون هم عايشين معايا كل الواقع اللي انا عايش فيه. يعني لما انا اصارح عيالي ومراتي، طب انا دلوقتي همسك على نفسي شوية علشان نعمل حاجة في المستقبل لينا، عشان انا مش هداني طولة عمري في الغربة عايش في الغربة بعيد عنكم، عايزين نمسك على نفسنا شوية علشان نبدأ نعمل حاجة لما ننزل. مش ينفع الفلوس اللي تيجي تتصرف على طول، ما ينفعش، لازم يبقى فيه تدبير في الفلوس وهكذا. لازم حكاية الوعي، انك توعي عيالك ومراتك بحالك اول باول علشان ترتبوا حياتكم سوا. حكاية انك تفصل دماغك خالص عنهم وتفصلهم عن الموضوع وان انت تبقى البنك بتاعهم بس، ده ما ينفعش. لازم يكونوا عايشين معاك الواقع علشان يحسوا باللي انت فيه، وفي نفس النظام انت تحس باللي هم فيه. ارجو ان انا اكون لخصت اثار الغربة على الزوج، وطبعا في اثار كتيرة جدا، بس انا بلخص على قد ما بقدر علشان اوصل الرسالة اللي انا عايزة اوصلها للناس توصل. ويا ريت نتفاعل، يا ريت نوصل رسالتنا للناس علشان الناس على الاقل تتابع البرنامج. هيبقى في حلول ان شاء الله الحلقات الجايه. انا عارفه ان الكلام بيبقى صادم وجارح للناس كتير، بس احنا قلنا قبل كده ان احنا الحلقات الاولى هتبقى عباره عن حقائق ووقائع احنا عايشين فيها ونصارح بعض بيها علشان نعرف ايه المشكله ونعرف نحلها. نشارك الفيديو، نعمل سبسكرايب، اشتراك لقناه اليوتيوب عشان نكمل الفيديو عليها ان شاء الله. ويا ريت تتابعونا وبتفاعل زياده ومستنيين ارائكم. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا هشام.